جافلين وستينجر، أسلحة أمريكية فتاكة تنتظر الجيش الروسي على حدود أوكرانيا. تشغل الأزمة الأوكرانية وسائل الإعلام حول العالم، وتنذر باقتراب حرب يمكن حقيقة وصفها بالحرب العالمية الثالثة. فأوكرانيا اليوم محل صراع بين روسيا التي تحاول إعادة بناء الاتحاد السوفيتي من جهة، وبين الاتحاد الأوروبي الذي يدعم استقلال أوكرانيا كجمهورية منفصلة ذات سيادة. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو أسباب الأزمة الأوكرانية ودور الولايات المتحدة في هذا المشهد. الدعم الأمريكي. لا تبدو الولايات المتحدة الأمريكية مستعدة للخوض في مواجهات مباشرة مع روسيا، ومعروف عن القوات الروسية أنها تحسم المعارك التي تخوضها جواً، إذ إنها تعتمد في العمليات العسكرية بنسبة 70% على سلاح الجو، بينما يكون العبء الأقل على سلاح المدرعات والمشاة الميكانيكية، مما دفع بالبنتاغون لتقديم صواريخ أرض جو وصواريخ مضادة للدروع للحكومة الأوكرانية بهدف تحييد الطائرات الروسية عن المعركة وردع الدبابات والمدافع المحولة. ويتجلى الدعم الأمريكي بسلاحي ردع أساسيين هما صواريخ جافلين FGM 148 جافلين، وهو أحدث صاروخ أمريكي مضاد للدروع يعمل بتقنية أطلق وانسى. يحتاج جافلين إلى فردين 2 لتشغيله، ويبلغ وزن الصاروخ 22.4 كيلوغرام، ووزن الرأس المتفجر يبلغ 8.5 كيلوغرام، وبمدى أقصى يبلغ 2650 مترا. يتم توجيه الصاروخ عبر كاميرا حرارية ملحقة في مقدمة الرأس المتفجر، تتيح هذه الكاميرا وقاعدة الإطلاق لطاقم التشغيل العمل في كل الأوقات والظروف والمناخات. وما إن يضغط الرامي على زر الإطلاق حتى ينطلق الصاروخ تلقائيا بسرعة 350 مترا في الثانية تجاه هدفه، سواء كان ثابتا أو متحركا. كما يمكن لطاقم الصاروخ ضرب الأهداف خلف الحواجز والسواتر الترابية، إذن يمكن تحديد الهدف من خلال قاعدة الإطلاق لينطلق الصاروخ باتجاه الأعلى لمسافة 160 مترا، ثم يعيد توجيه نفسه تجاه الهدف المراد. صواريخ ستينجر FIM 92 ستينجر. ولروسيا مع هذا الصاروخ في التحديد ذكريات سوداء، لكون الولايات المتحدة دعمت الجماعات التي حاربتها روسيا بهذا الصاروخ، وأسقط مئات المقاتلات الروسية خصيصا في أفغانستان ويوغوسلافيا، كما أنه أحد الأسلحة الأساسية التي ساهمت في تفكيك الاتحاد السوفيتي. وهو صاروخ أرض جو محمول على الكتف، ويتم توجيهه بالأشعة ما تحت الحمراء. يبلغ طول صاروخ ستينجر 1.52 مترا بقطر يبلغ 70 ملم، ووزنه 15.7 كيلوغرام، ومداه يصل إلى 6 كيلومترات بارتفاع 4800 متر. ويبلغ وزن الرأس الحربي للصاروخ 3 كيلوغرامات، وهو مزود بصمام تقاربي، أما سرعته فتتجاوز 1400 كيلومتر في الساعة. أسباب الأزمة. لا بد من التذكير بأن أوكرانيا وعاصمتها كييف كانت واحدة من جمهوريات الاتحاد السوفيتي سابقا، ونالت استقلالها في أغسطس آب من عام 1991، وهي دولة ذات إثنيات دينية متعددة وأعراق. وما يهم من ذلك كله هم السكان في الشرق وجنوب الشرق الأوكراني ممن يتحدثون اللغة الروسية ويؤمنون بأن روسيا هي بلدهم الأم. في العام 2014 خرجت مظاهرات شعبية ضد النظام الحاكم والفاسد والديكتاتوري وأطاح الثوار بالرئيس فيكتور يانوكوفيتش الموالي لروسيا، وأجرت انتخابات رئاسية مبكرة فاز بها بيترو بوروشينكو، والذي أجرى إصلاحات طفيفة في البلاد وعمل في الدرجة الأولى على إخماد النزاعات الداخلية والحركات الداعية للتقسيم. وفي عهده أعلنت المعارضة الأوكرانية المدعومة من روسيا بقيادة ألكسندر زاخارتشينكو دعوتها للاستقلال وإعلان دولة مالوروسيا ليندلع على أثرها نزاع مسلح داخل أوكرانيا. الموقف الروسي.
تدخلت روسيا إلى جانب المعارضة الأوكرانية ونشرت قوات تقدر ب80 ألف جندي في شبه جزيرة القرم، وأعلنت أن تواجدها في البلاد شرعي لحماية المواطنين الروس، كما قامت بتحويل ميناء فيودوسيا المطل على البحر الأسود إلى ميناء عسكري لتحفظ إمكانية وصول قواتها إلى البحر المتوسط. ونتيجة الدعم الروسي تطورت طموحات المعارضة الأوكرانية، فبعد أن كانت تدعو لاستقلال الأقاليم الواقعة تحت سيطرتها، باتت تهدد حكومة كييف وتطالبها بالاستقالة، وتطمح اليوم للسيطرة على أوكرانيا بالكامل. الموقف الغربي. في عام 2019 جرت انتخابات رئاسية أخرى في أوكرانيا فاز بها فولودومير زيلينسكي، والذي بدأ يتقرب من الاتحاد الأوروبي وطلب الانضمام إلى الاتحاد رسميا على اعتبار أوكرانيا واحدة من دول أوروبا الشرقية. بدوره تقرب الاتحاد الأوروبي خطوة من أوكرانيا وحشد 100 ألف جندي من قوات حلف الناتو على حدود أوكرانيا لضمان الاستقرار في المنطقة. أما الولايات المتحدة فعملت على جانبين. من الجانب السياسي أعلنت شرعية حكومة كييف ببسط سيطرتها على كامل الأراضي الأوكرانية، معتبرة الوجود الروسي في شبه جزيرة القرم غير شرعي ومطالبة إياها بالخروج من الأراضي الأوكرانية. ومن الجانب العسكري تعهدت الولايات المتحدة الأمريكية بتقدم الدعم العسكري اللازم لكييف لحماية شرعيتها وأراضيها. ومطلع العام الجاري 2022 تناقلت وسائل الإعلام أخبارا تفيد بوصول الدعم العسكري الأمريكي إلى كييف. وأنت عزيزي المشاهد، برأيك هل تصل الأزمة الأوكرانية إلى مرحلة الحرب؟ وهل تعتقد أن الدعم الأمريكي الممنوح لكييف قادر على ردع روسيا؟ وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.